عاملين ايه يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير. الفرق ما بين الليكويديتي سويب والليكويديتي ران، السؤال ده انا اتسالته كتير جدا جدا جدا، لذلك انا هتكلم في الموضوع النهارده بكل استفاضه. تاكد ان انت جنبك ورقه وقلم، لان الموضوع النهارده هحكي بشكل مفصل ازاي اقدر استخدم الليكويديتي ران والليكويديتي سويب. في الاول انا هشرح ببساطه يعني ايه الليكويديتي ران والليكويديتي سويب، ونبتدي نشوف الشرط بيتعامل ازاي مع الليكويديتي ران مع الليكويديتي سويب. كلمه ليكويديتي ران معناها الجري على السيوله، كلمة liquidity sweep معناها مسح السيولة. طيب أنا إزاي أقدر أتعرف على liquidity run وإزاي أقدر أتعرف على liquidity sweep؟ بكل بساطة أنا هشيل دي وابتدي أنزل على الشرط هنا وابتدي أفهم إزاي أقدر أعرف الفرق ما بين liquidity run liquidity sweep. طيب كلمة liquidity run معناها إن السعر يكون لي شمعة زي كده، ده النطاق بتاع الشمعة. السعر لو أغلق لي على قمة الشمعة دي بالشكل ده، يبقى انا عندي شمعه اتنين، السعر عمل لي اغلاق على الشمعه دي، اذا انا في مخيلتي الشمعه اللي جايه احتماليه تكوين شمعه جديده ليها قمه اعلى بتكون 90%. او بمعنى ايه؟ بمعنى ان الشمعه اللي جايه بنسبه كبيره هتكون شمعه بولش بالمنظر ده. يبقى كلمه ليكويديتي ران معناها ان انا يبقى عندي قمه او قاع ايا كان، مش هتفرق، كل ده على حسب الفلو. انا عندي هنا قمه، السعر اغلق على القمه السابقه، اذا انا في مخيلتي ان السعر هنا هيعمل لي قمه اعلى من القمه السابقه، على عكس الليكويديتي سويب. كلمه ليكويديتي سويب هي عباره عن مسح القمه والقاع والسعر يمشي في الاتجاه المعاكس. بمعنى ايه؟ انا هنا عندي شمعه، السعر مجرد ما سحب القمه بتاعتها وعمل لي اغلاق اسفل القمه السابقه، يعني السعر ما اغلقش بجسم الشمعه فوق، اذا انا في مخيلتي ان السعر هيبتدي يسحب قاع الشمعه دي بكل بساطه. يبقى اذا تاني كلمه ليكويديتي ران معناها ان السعر يغلق على قمه الشمعه السابقه، ومنها اتوقع ان الشمعه اللي جايه هتكون شمعه بولش. كلمه ليكويديتي سويب هو ان السعر يسحب القمه السابقه ويعمل لي اغلاق اسفل القمه، اذا انا في مخيلتي ان السعر الشمعه اللي بعدها هيجيب القاع السابق بالمنظر ده زي ما السعر عمل هنا كده. طيب ده الشرح المبسط لكلمه ليكويديتي ران او ليكويديتي سويب، لكن اكيد الموضوع مش بالبساطه دي. الموضوع اكيد بيعتمد على الاحتمالات، نسبه الاحتمالات من الشرح اللي انا بقوله 90%. لكن هل المشكله لما بتيجي انت تشتغل هل بتلاقي الموضوع بالسهوله دي؟ اكيد لا، بتلاقي الموضوع صعب. اذا تعالوا نمسك بدايه السوينج دي ونشوف السعر ابتدى يتعامل ازاي معاها، ونفهم بكل بساطه السعر اتعامل ازاي مع الليكويديتي ران والليكويديتي سويب، لان طبعا زي ما احنا عارفين الشرط مش هيمشي بالبساطه دي. طيب وليكن هنا دي بدايه السوينج الصاعده بالمنظر ده. لو انا همسك السوينج دي بالشكل ده كده وابص عليها واشوف السعر عمل ايه هنا عشان ابتدي افهم هل فعلا الموضوع بالبساطه دي ولا لا. لان طبعا شيء اساسي عشان تفهم الليكويديتي ران والليكويديتي سويب، وده اللي محدش بيتكلم عليه ومحدش بيشير اليه في الاساس، وانك تبقى فاهم الفلو او فاهم الاتجاه. ايه السيناريو الاكثر احتماليه او ايه السيناريو الاعلى احتماليه ان اشوف السعر يعمله بناء على الفلو وبناء على استخدام الليكويديتي ران والليكويديتي سويب مع بعض. طيب انا عندي هنا السوينج دي شايف بدايتها عباره عن قاع، السعر صعد كون لي سوينج هاي بالشكل ده. السوينج هاي دي السعر عمل لي منها سوينج لو تانية اللي هي بالمنظر ده، السعر ابتدى يصعد. السعر هنا لما ابتدى يصعد كون لي باترن اسمه فير فاليو جاب. يعني ايه فير فاليو جاب؟ هو عباره عن ثلاث شموع تكونين ورا بعض بدون ما يحصل اوفرلاب او بدون ما يحصل تداخل ما بين الشمعه الثالثه والشمعه الاولى. اذا الفراغ السعري او المنطقه الفارغه اللي هنا بالشكل ده، اللي تبدا من قاع الشمعه دي لقمه الشمعه دي، هي عباره عن الفير فاليو جاب او فجوه السعر العادله. طيب اذا دي الفير فاليو جاب بتاعتي، هي فير فاليو جاب بولش. انا هنا المفروض السعر عمل لي اغلاق على قاع الشمعه السابقه بالمنظر ده كده. اذا انا في مخيلتي هنا اللي حصل ده ليكويديتي سويب ولا ليكويديتي رن؟ اللي حصل هنا ليكويديتي رن. اذا المفروض ان انا اشوف الشمعه اللي جايه تكون هابطه ولا صاعده؟ اكيد تكون هابطه. طيب هل ده حصل؟
لا، ايه اللي حصل؟ ان السعر صعد. طب السعر صعد ليه؟ هي دي المشكله، وهي دي فعلا الحقيقه اللي انت هتواجهها في الاسواق الماليه، انك انت مش فاهم السعر صعد ليه. بكل بساطه انا عندي هنا الفلو اتحول من فلو هابط لفلو صاعد. بمعنى ايه؟ بمعنى ان السوينج هاي اللي اتكونت هنا، السعر صعد وكسرها، ساب لي منها فير فاليو جاب. الجاب اللي اتكونت دي جاب ايجابيه ولا جاب سلبيه؟ جاب ايجابيه. اذا هل الجاب دي مسؤوله ان هي تدفع السعر للاعلى ولا المفروض السعر يخترقها؟ اكيد السعر يصعد للاعلى. اذا المفروض اللي انا اشوفه ان السعر يصعد للاعلى، مش يعمل قاع جديد، نظرا لان الفلو في الاساس او الاتجاه في الاساس اتغير باتجاه صاعد مش هابط. طب انا عرفت ده منين؟ انا عرفت ان انا في الشموع السابقه اللي قبل كده السعر عمل لي ماركت ستراكشر شيفت او تغيير في الهيكليه. طيب السعر لما صعد هنا وعمل لي اغلاق بالمنظر ده، هل الاغلاق ده اقدر اسميه ليكويديتي رن ولا ليكويديتي سويب؟ ليكويديتي سويب، يعني مسح سيوله. اذا انا في مخيلتي الشمعه اللي جايه المفروض اشوفها شمعه صاعده ولا هابطه؟ المفروض اشوف شمعه هابطه بناء على الشرح اللي انا كنت شارحه في الاول. اذا المفروض السعر يسحب القاعده. طب هل السعر عمل كده؟ لا، السعر صعد. ليه؟ لان زي ما احنا اتفقنا وزي ما انا قلت في البدايه، انا عندي هنا ماركت ستراكشر شيفت، يعني تغيير في الهيكليه، يعني المفروض السعر صاعد. اذا كل الصفقات اللي انا هدور عليها تكون صفقات شرائيه مش بيعيه. لذلك مفيش قانون ثابت في الاسواق الماليه، لازم تبقى انت فاهم السعر هيعمل ده ليه وبناء على ايه. نفس الكلام، السعر هنا عمل لي ليكويديتي سويب ولا ليكويديتي ران؟ ليكويديتي سويب. اذا انا في مخيلتي السعر المفروض يجيب القاعده. هل السعر عمل ده؟ لا، السعر صعد. ليه؟ لان انا الفلو بتاعي صاعد. وهي دي الفكره، انك لازم تبقى فاهم السعر هيصعد ليه والسعر هيهبط ليه. ودي اكتر نقطه انا بهتم بيها وانا موجود في الماركت، ان انا مش بعتمد حاجه ثابته او ماليش طريقه شغل معينه ثابته، في حاجات بيزكس او اساسيات لازم اكون انا فاهمها، لازم اكون انا عارفها، وهي الاساسيات بتاعت هيكله السوق. السوق صاعد ولا هابط؟ بناء على ده لو حصل اغلاق السعر ممكن يعمل ايه، ولو حصل سويب السعر ممكن يعمل ايه. وبناء على فكره الاحتمالات انا هنا ببتدي احط المخاطره المناسبه بتاعتي. ليه؟ لان انا ماليش اي كنترول على حركه الاسواق الماليه ايا كان. ايا كانت شطارتك انت مالكش اي كنترول على الاسواق الماليه، او بالمعنى الادق الشيء الوحيد اللي ليك عليه كنترول هو انت. وانت ده تتمثل في ايه؟ تتمثل في التريد اللي انت بتدخلها، او بالمعنى الادق تتمثل في المخاطره اللي انت بتخاطرها في السوق. النهارده انا هخاطر بكام في الميه قصاد ان انا اربح كام في الميه. ليه؟ لان مفيش حاجه اسمها شيء ثابت في الماركت، في حاجه اسمها الاحتماليه، في حاجه اسمها نسبه النجاح. كل الحاجات دي انا بحطها في الاعتبار قبل ما اعمل باي، قبل ما اعمل سيل، قبل ما ادخل الماركت في الاساس. وهي دي الفكره. طبعا انا لو مشيت الفلو ده كله بالكامل مش هنخلص. لذلك انا شايف ان ده كله مجال للدراسه، انك تبتدي تذاكر وتدرس الحركه خطوه بخطوه تفهم بناء على الاحتمالات ليه السعر ما عملش كده، ليه السعر عمل كده. لكن زي ما بيقولوا كده انا اديتك الخلاصه اللي بالمعنى الحرفي لازم منها توصل لنتيجه قويه. لكن النتيجه القويه دي تعتمد على فهمك للسوق، وبما ان احسن طريقه تفهم بيها السوق هو ان تفهم الماركت لايف، اذا انا سايب لك فكره ان انت تبتدي تعمل باك تيست على الفلو ده كله بالكامل زي ما انا قلت، وتبتدي هنا تطبق لايف وتشوف وتفهم كل حركه جايه في الماركت هتحصل ليه وبناء على ايه. وبكده انا انتهيت من الفيديو. اتمنى الفيديو يكون بسيط، واتمنى الشرح يكون بسيط، واتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده، وبالتوفيق للجميع.